النهاردة معانا قصة تبان من بعيد إنها مجرد خناقة في الوسط الفني، لكن لما ندقق في تفاصيلها هنلاقيها أعمق من كده بكتير. فعلا. بطلة القصة هي نجمة الجماهير الفنانة نادية الجندي، والخبر الصادم هو إنها بتواجه اتهام رسمي بالسرقة، والموضوع حاليا قدام النيابة العامة. والمدهش إن القصة دي مش وليدة اللحظة، دي حكاية ليها جذور قديمة كانت مدفونة من سنة 2015 بالظبط. ورجعت تظهر تاني على السطح، لكن المرة دي بشكل أعنف وأكتر تعقيداً. اللي بنشوفه ده مش بداية أزمة، لأ، ده انفجار لأزمة كانت في حالة سكون. تمام. ومهمتنا النهاردة بنعلن على المصادر اللي معانا، مش بس إننا نعرض مين قال إيه. لأ طبعاً. مهمتنا إننا نفهم إزاي خلاف مالي على أجر مسلسل اتحول لمعركة إعلامية، وبعدها اختفى تماماً لسنين، وفجأة رجع في شكل حرب قضائية كاملة. بالظبط، إيه اللي بيحصل في الكواليس وإيه اللي ده بيقوله عن طبيعة الخلافات في الوسط ده؟ طيب خلينا نبدأ من الأول خالص. أيوة. من نقطة الانفجار الأولى سنة 2015. إيه اللي حصل بالظبط؟ بص، البداية كانت مع مسلسل اسمه أسرار. المسلسل ده كان تجربة إنتاجية للفنانة نادية الجندي، تمام. واختارت تشاركها في البطولة الفنانة التونسية فريال يوسف. ده كان أول تعاون يجمعهم، والمفترض إنه كان يبقى إضافة لمسيرة الاتنين. لكنه بقى شرارة الأزمة. بعد ما المسلسل خلص، فريال يوسف طلعت في الإعلام بتصريحات نارية. نارية جدا. الاتهام ما كانش تلميح، لا، لا، كان مباشر. مباشر وصريح. أنا اتسرقت، قالتها كده بالنص. هي قالت إن نادية جندي بصفتها منتجة المسلسل أكلت عليها باقي مستحقاتها المالية. والأرقام اللي اتقالت وقتها كانت محددة جدا، الأرقام دي هي لب الموضوع كله. الاتفاق كان على 400 ألف جنيه، لكن فيريال بتقول إن كل اللي وصل لها منهم 70 ألف جنيه بس. أيوة. وهنا لازم نقف شوية. الأغرب من المبلغ المتبقي هو التفصيلة اللي هي أضافتها. بتاعة المصاريف؟ بالظبط. قالت إنها صرفت من جيبها على الشغل أكتر من 70 ألف اللي قبضتهم. هل ده شيء منطقي في الصناعة دي؟ منطقي جدا، وخصوصا لممثل بيكون في مرحلة بناء اسمه أو ترسيخ مكانته. صح. ممثلين كتير بيشوفوا دور معين على إنه فرصة العمر فبيستخمروا فيه. بتدفع لمساعدين، بتشتري لبس مخصوص للشخصية عشان تظهر بأحسن شكل، بتصرف على تفاصيل كتير المنتج ممكن ما يكونش مغطيها. يعني كانت بتراهن على الدور. أكيد، كانت بتراهن على إن الدور ده هيكون نقلة في مسيرتها، فدفعت من جيبها على أمل إن العائد هيغطي ده ويزيد. يعني هي حولت القصة من مجرد فلوس ناقصة أنا دفعت عشان أشتغل. دي بتغير شكل الاتهام تماماً. تماماً. والأذكى من كده إنها وسعت الدايرة. إزاي؟ هي ما قالتش دي مشكلتي أنا لوحدي مع نادية الجندي، لأ. ربطتها بظاهرة عامة. بالظبط، ربطت قصتها بظاهرة عامة في الإنتاج وقتها، وقالت إن في منتجين بيستغلوا حماس الممثلين يدفعوا لهم عربون بسيط يخلوهم يبدأوا تصوير، وبعد ما يتورطوا في الشغل أيوة، يمطلوا في باقي الفلوس، والممثل بيبقى بين نورين، يا ينسحب ويخسر كل حاجة، يا يكمل على أمل ياخد فلوسه في الآخر، وده غالباً مش بيحصل. ده بيورينا ديناميكية قوة مثيرة للاهتمام. في العادي الممثل الصاعد بيكون تحت رحمة المنتج الكبير، لكن هنا فيريال يوسف استخدمت الإعلام كسلاح موازنة. صح. القصة دي مش بس عن فلوس، دي عن تغيير في موازين القوة في الصناعة. فعلاً. بس طبعاً لما يكون الطرف التاني هو نجمة الجماهير، الرد بيكون عنيف. وكان عنيف وشخصي لأبعد مدى. الرد متكلمش خالص في الأرقام أو في تفاصيل العقد. نادية الجندي حسب المصادر طلعت بهجوم كاسح بالظبط، وصفت فيه فريال يوسف بإنها ممثلة فاشلة، وقالت كمان إنها المفروض تحمد ربنا أصلاً على فرصة زي دي. أيوة، إنها بس وقفت قدامها. الرد كان بيصب في فكرة إن كل الاتهامات دي مجرد محاولة من ممثلة غير ناجحة إنها تعمل ضجة على حساب اسم كبير. يعني من اتهام بالسرقة لاتهام بالفشل المهني. بالظبط. دي بيكون ليها وزن كبير جدا، وتقدر فعلا تأثر على فرصها في الشغل بعد كده. وهنا بقى الجزء الغريب في القصة كلها. إيه؟ بعد كل الهجوم المتبادل ده الموضوع مات، اختفى تماما، وكأنه لم يكن. المصادر بتوصف المرحلة دي بأن الأزمة تم تجميدها. لا فريال كملت هجوم ولا نادية ردت تاني. صمت غريب، صمت تام ومفاجئ استمر حوالي 9 سنين. ده يخلي أي حد يفكر إن أكيد حصلت تسوية في الكواليس أو هدنة غير معلنة. بالظبط. الواحد كان يفتكر إن القصة اتدفنت خلاص. طبعاً. إيه اللي ممكن يخلي جرح قديم زي ده يتفتح تاني بعد كل الوقت ده ويرجع بشكل أقضى وأشرس؟ اللي حصل هو تغيير في ساحة المعركة.
فيريال يوسف قررت إن حرب الإعلام مش كفاية، ونقلت الموضوع لمكان تاني، ونقلت الموضوع للمكان الرسمي الوحيد اللي يقدر يحسمه، القضاء. للنيابة. قدمت بلاغ رسمي للنيابة العامة ضد الفنانة نادية الجندي. وهنا بقى الموضوع أخد منحنى تاني خالص. هل البلاغ كان مجرد تكرار لنفس الشكوى القديمة بتاعت الفلوس؟ لا، وهنا نقطة التحول الذكية جدا في الموضوع كله. إيه هي؟ البلاغ ضم تهمتين. الأولى هي نفسها الاتهام المالي القديم بعدم سداد باقي الأجر. تمام، 400,000. لكن التهمة التانية وهي الجديدة والأخطر كانت الصب والقذف والتشهير. وده مبني على تصريحات 2015؟ بالظبط. الحجة اللي قدمتها فيريال كانت إن وصف نادية الجندي ليها بفشلة ما كانش مجرد رأي شخصي عابر اتقال في خناقة. لا. هي جدلت في بلاغها إن الكلمة دي تسببت في ضرر مباشر وملموس لمسيرتها الفنية. إزاي؟ قالت إن منتجين ومخرجين بقوا بيترددوا يشتغلوا معاها بسبب السمعة دي، وإن التصريح ده كان سبب في إنها قعدت فترة طويلة من غير شغل. ياه، يعني هي مش بتطالب بتمن شغل فات بس، هي بتطالب بتعويض عن شغل مستقبلي ضاع بسبب كلمة. بالظبط، ده تصعيد خطير جدا. وهو ده اللي بيطرح سؤال مهم عن قوة الكلمة في الوسط الفني. أيوة. هل رأي فنان كبير في فنان أصغر منه هو مجرد رأي شخصي مكفول بحرية التعبير، ولا ممكن يتحول لأداة لتدمير مسيرة مهنية؟ صح. القضية دي بتختبر الخط الرفيع جدا اللي بين النقد والتشهير. فيريال حولت الإهانة الشخصية لضرر مادي يمكن قياسه، وده اللي خلى للقضية أساس قانوني قوي. طيب لما الموضوع وصل للنيابة رسمياً واستدعاء رسمي اتبعت لنادية الجندي، الموقف هنا اختلف. دي مش مجرد تصريحات في مجلة، دي أقوال رسمية في محضر. أكيد. عملت إيه؟ حسب المصادر هي أنكرت تماماً تهمة عدم سداد الأجر. قالت إنها سددت كل المستحقات المتفق عليها. متوقع. لكن النقطة الأهم كانت ردها على تهمة السب والقذف. هنا هي ما تراجعتش بشكل كامل، لكنها عملت تعديل ذكي جدا في روايتها. تعديل إزاي؟ هي نفت إنها استخدمت لفظ فاشلة تحديداً، وقالت إن اللي قالته هو إن فيريال يوسف كانت غير ملتزمة بمواعيد التصوير، غيرت الكلمة، وإن ده كان مجرد رأي شخصي في أدائها المهني في أثناء العمل على المسلسل ده، مش تقييم عام لكل مسيرتها. فرق كبير طبعاً. ده تحويل دقيق جدا للكلمات، من إهانة شخصية مطلقة فاشلة لنقد مهني محدد ومقيد بظرف معين، غير ملتزمة في العمل ده. دي حركة دفاعية محسوبة، لكنها ما وقفتش عند الدفاع. لا طبعاً. هي كمان قررت تهاجم. بالظبط، وهنا الحرب القضائية اكتملت أركانها. هي قدمت بلاغ مضاد ضد فيريال يوسف بنفس التهم، السب والقذف والتشهير. قلبت الترابيزة. تماماً. على أي أساس؟ إيه كان منطقها في البلاغ المضاد ده؟ منطقها كان بسيط وواضح. قالت إن فيريال يوسف لما طلعت في الإعلام واتهمتها بالسرقة وأكل الحقوق، هي اللي شهرت بيها وسببت ضرر بالغ لسمعتها. كفنانة ومنتجة. أيوة، كفنانة ليها تاريخ طويل. اعتبرت إن مفيش تشهير أكبر من إنك تتقال عنك نصابة على الملأ. صح. وبكده هي حولت نفسها من موقف المتهمة لموقف الضحية اللي بتدافع عن شرفها وتاريخها. وبكده المشهد بقى كالتالي: بلاغين قصاد بعض في النيابة. فيريال بتقول أنت دمرتي مستقبلي بكلمة، ونادية بترد وأنت دمرتي سمعتي باتهام. بالظبط. والموضوع ما بقاش عن 400,000 جنيه خالص، بقى صراع على السمعة والتاريخ والمستقبل. إذن لو حبينا نلخص الموقف دلوقتي، عندنا خلاف مالي عمره 9 سنين اتحول لقضية تشهير متبادلة معقدة جدا جدا. والمستقبل مفتوح على كل الاحتمالات. ممكن تحصل تسوية، وممكن الموضوع يكمل في المحاكم لسنين. وفي نقطة لافتة للنظر المصدر بيشير ليها في تحليله، بغض النظر عن مين على حق ومين على باطل، فكرة إن الطرفين لجأوا للقانون في النهاية هي في حد ذاتها تطور. تطور؟ أيوة. المصدر بيعتبر إن ده تصرف حضاري أكتر من الخناقات الإعلامية وتبادل الشتايم على الهوا اللي كنا متعودين عليها. هي وجهة نظر مثيرة للاهتمام، بس هل هو فعلا حضاري أكتر، ولا هو مجرد شكل أبرد وأكثر استراتيجية من أشكال الحرب؟ ممكن. يعني بدل ما الحرب تكون في العلن بالكلام، بقت في الغرف المغلقة بالأوراق والمحامين. يمكن تكون أخطر. ممكن طبعا.
هو اعتراف بوجود سلطة محايدة المفروض تفصل في النزاع، لكنه في نفس الوقت بيجرد الخلاف من أي مشاعر إنسانية وبيحوله لمعادلات قانونية بحتة، المكسب والخسارة بيبقوا نهائيين. ونهائيين وموثقين بحكم محكمة. وده بيوصلنا للسؤال الأخير اللي بيطرحه الموقف ده كله. المصادر بتفكرنا بتاريخ نادية الجندي الفني الطويل ورغبتها المعلنة دايما في إدخال البهجة على الناس. في مفارقة كبيرة بين الصورة دي وبين المعركة القضائية الحالية، وده يخلينا نتساءل، في عالم زي الفن مبني بالكامل على السمعة والصورة، فين بالظبط الخط اللي بيفصل بين الرأي الشخصي والنقد المهني المشروع؟ وبين التشهير اللي ممكن يدمر حياة إنسان. بالظبط. والأهم، هل حكم قضائي مهما كانت نتيجته يقدر فعلا يصلح اللي اتكسر في نزاع له أبعاد شخصية ونفسية عميقة بالشكل ده؟ ده سؤال يمكن الإجابة عليه مش عند القاضي.